السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في تصحيح وطني 2022 في مادة الرياضيات لدراسة الدوال والمتتاليات العددية. نعتبر الدالة العددية f المعرفة على R، يعني عندنا f de x معرفة على R، يعني x عامل ل exponentielle x على 2 ناقص 1 الكل أس 2. إذن هذه الدالة معرفة على R، دالة معرفة على R. إذن السؤال الأول لدينا أحسب النهايتين f de x. إذن أحسب النهاية، إذن نحسبوا النهاية ديال limite من x ل plus l'infini ديال f de x. إذن عندنا limite من x ل plus l'infini ديال f de x كيساوي لنا limite من x ل plus l'infini ديال x عامل ل exponentielle x على 2 ناقص 1 الكل أس 2. إذن هادشي عندنا إذا limite ديال x، إذا لدينا limite من x ل plus l'infini كيساوي لنا plus l'infini، وعندنا limite exponentielle ديال x plus l'infini ديال exponentielle x على 2 ناقص 1 كتساوي لنا هادي plus l'infini ناقص 1 هي plus l'infini. إذا هادي غتعطينا plus l'infini. إذا هاد النهاية اشنو غتعطينا في الأخير؟ هي plus l'infini، plus l'infini زائد plus l'infini هو plus l'infini. الآن غادي نحدو limite من x ل moins l'infini ديال f de x اللي قلنا كيساوي لنا limite من x ل moins l'infini ديال x عامل ل x exponentielle ديال x على 2 ناقص 1 الكل أس 2. هادشي شنو يساوي لنا؟ يعني لدينا limite من x moins l'infini ديال x كيساوي لنا moins l'infini. إذا عندنا moins l'infini زائد 1 اللي هي moins l'infini. إذا عندنا 1 أس 2 هو 1، إذا moins l'infini. احسب limite من x plus l'infini ديال f de x على x ثم أول النتيجة هندسيا. إذا عندنا limite، إذا limite من x plus l'infini ديال f de x على x كتساوي لنا، غناخدو f de x، f de x هي عندنا x عامل ل exponentielle ديال x على 2 ناقص 1 الكل أس 2 مقسومة على x. إذا غتمشي لنا x مع ال x غتبقى لنا كتساوي لنا exponentielle ديال x على 2 ناقص 1 الكل أس 2. إذا هذه ال limite في ال plus l'infini ديال هذه، إذا عندنا هي حددناها قبيلات ولقينا بأن plus l'infini، يعني ال limite ديال x ل plus l'infini ديال exponentielle x على 2 ناقص 1 الكل أس 2 هذه تعطينا plus l'infini. لماذا؟ لأن limite plus l'infini ديال exponentielle دي x على 2 كيساوي لنا plus l'infini، وعندنا 1 أس 2 هو 1، إذا غنزيدو على plus l'infini هو يعطينا plus l'infini. الآن إذا بما أن limite من x plus l'infini ديال f de x على x كيساوي لنا plus l'infini، فإن C f يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب، اتجاه محور الأراتيب. إذا كيقبلنا واحد الفرع شلجمي في اتجاه محور الأراتيب بجوار plus l'infini. إذا السؤال الثالث بين أن المستقيم دلتا الذي معادلته y كتساوي لنا x مقارب للمنحنى C بجوار moins l'infini. إذا غادي ناخدو limite. من x ل moins l'infini ديال f de x moins x. اذا شنو غتعطينا هادي؟ هي limite من x ل moins l'infini ديال f de x. f de x هي عندنا x عامل exponentielle x على جوج moins un الكل اس اثنان، ناقص نقصو منو هاد x هادي ناقص x. اذا شنو يساوي لنا؟ x عامل l'exponentielle ديال x ناقص جوج exponentielle x على جوج ناقص واحد زائد واحد، إذن على جوج زائد واحد عامل غتبقى لنا ناقص x. Alors هنا الان غادي نشرو. اذا limite من x ل moins l'infini غادي يعطينا x، في هادي غتعطينا x exponentielle x ناقص جوج x exponentielle x على جوج زائد x في واحد هي x ناقص x اللي عندنا برا. اذا هادي تعطينا limite من x ل moins l'infini، غتمشي لنا ال x مع ال x، غتبقى لنا هنا x ناقص جوج exponentielle ديال x جوج. اذا غنعملو هنا exponentielle ديال x ناقص، غادي نحاولوا اننا نقسمو هادي على جوج باش نحيدو جوج ال x بوحديتها. اذا غتعطينا ربعة x على جوج، هي ربعة x على جوج ناقص هادي غتعطينا ماشي ناقص هنا في exponentielle ديال x على جوج، exponentielle ديال x على جوج. عندنا limite في x ديال exponentielle ديال x هو zéro. اذا عندنا limite من x ل moins l'infini ديال exponentielle de x كيساوي لنا zéro، وعندنا limite من x على جوج ديال exponentielle ديال x. اذا limite من x moins l'infini ديال x على جوج مضروبة في exponentielle ديال x على جوج كتعطينا حتى هي zéro. اذا الا كانت هذه كتساوي لنا zéro وعندنا هنا zéro ناقص zéro، يعني ان limite من x ل moins l'infini ديال f de x ناقص x كتساوي لنا zéro، وبالتالي فإن y كتساوي لنا x مقارب مائل. إذا هو واحد المقارب مائل للمنحنى C بجوار moins l'infini. هذا ألف. إذا باء، السؤال باء يقول، إذا السؤال باء: أدرس إشارة f de x ناقص x لكل x من R واستنتج الوضع النسبي C للمنحنى C والمستقيم دلتا. إذا لدينا f de x moins x كيساوي لنا x عامل ل exponentielle x على جوج الكل أس اثنان ناقص جوج x exponentielle ديال x على جوج عامل exponentielle ديال x على جوج. غادي تبقى لنا هنا exponentielle ديال x على جوج ناقص جوج، حيت وحدنا عملنا. اذا نعملنا غادي نعملو ب x exponentielle x على جوج عامل ل exponentielle x ناقص جوج اللي بقات لنا هنا وحده وناقص جوج. اذا هنا عندنا exponentielle ديال x على جوج ناقص جوج كتساوي لنا zéro، اما هذه كتساوي لنا zéro، يعني مهما يكون x كتنتمي لنا ل R، يعني ان exponentielle ديال x على جوج كبر من zéro، يعني حتى هادي غندخلو عليها، يعني exponentielle ديال x هادي ناقص هادي كتعطينا zéro، يعني exponentielle ديال x على جوج ناقص جوج كتساوي لنا zéro، يعني exponentielle x على جوج كتساوي لنا جوج. exponentielle غنقسمو على جوج، x على جوج كتساوي لنا ln ديال جوج. يعني ال x كتساوي لنا ln ديال جوج هي جوج ln جوج اللي كتساوي لنا ln 4. الان غادي نحدو جدول التغيرات. عندنا في moins l'infini zéro و ln 4 و plus l'infini. Alors عندنا هادي x، وغادي ناخدو l'exponentielle ديال x على جوج ناقص جوج، وعندنا الان غادي ناخدو f de x ناقص x. اذا هكا هذا هو الجدول ديال التغيرات ديالنا. اذا عندنا ال x كتنعدم لنا في ال zéro، ديال x كتنعدم لنا في ال zéro. الا كانت x كتنعدم لنا في ال zéro، اذا على اليمين موجب وفي اليسار في moins l'infini غتكون سالبه. وعندنا exponentielle x على جوج ناقص جوج كتنعدم لنا في ln 4، اذا على اليمين plus l'infini وفي اليسار غتكون moins l'infini. اذا الان الزائد مع الزائد كيعطينا زائد، مع ناقص، و moins l'infini مع moins l'infini يعطينا الزائد. اذا هنا ال Cf غادي توجد لنا، Cf يوجد فوق دلتا، فوق المستقيم دلتا، وهنا Cf يوجد تحت دلتا، وهنا Cf يوجد فوق المستقيم دلتا. إذا السؤال الرابع ألف، بين أن f prime de x كتساوي لنا exponentielle x على جوج ناقص واحد على كل أس اثنان زائد x exponentielle x على جوج ناقص واحد. إذا لدينا f، إذا لدينا f دالة قابلة للاشتقاق على R، يعني عندنا f prime de x كتساوي لنا x عامل l'exponentielle x على جوج ناقص واحد الكل أس اثنان، غنديرو لها ال prime من اشتقاق. Alors هادي إذا prime، إذا f prime de x كتساوي لنا x prime عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد زائد x عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد prime، هنا كل اس اثنان، إذا prime. إذا هنا عندنا كل اس اثنان prime، إذا هنا عندنا كل اس اثنان، هنا عندنا prime. Alors هادي شنو تعطينا؟ x، إذا x هي واحد، وبقاتنا هنا exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد الكل أس اثنان، هنا هي واحد زائد جوج x عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد prime عامل l'exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد. إذا عندنا هاد f prime de x كتساوي لنا هادي في واحد هي نفس العدد exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد كل أس اثنان زائد غادي نديرو لهادي اشتقاق، يعني جوج x مضروبة exponentielle ديال x على جوج، عندنا هنايا إذا غتعطينا مضروبة في واحد على جوج exponentielle ديال x على جوج عامل هادي عامل لهاد ال exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد. ودابا غادي نبقى لنا، غتمشي لنا هنا جوج مع جوج، غتبقى لنا f prime de x كتساوي لنا exponentielle x على جوج ناقص واحد لكل أس اثنان زائد بقات لنا هنا x exponentielle x على جوج عامل ل ال x ديال. Exponentielle x على جوج ناقص واحد. السؤال الباء، تحقق أن x عامل exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد أكبر من صفر لكل x من R، لكل x من R، ثم استنتج إشارة الدالة f prime. إذن لدينا x أكبر من أو تساوي مهما يكون x ينتمي إلى المجال 0 plus l'infini، فإن x أكبر من 0، يعني x أكبر من أو تساوي صفر تكافئ x على جوج أكبر من أو تساوي صفر، كتكافئ لنا exponentielle ديال x على جوج اللي هي أكبر من أو تساوي واحد. إذا exponentielle كبر من واحد، إذا exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد نديرو الطرف الآخر كيبقى لنا أكبر من أو تساوي صفر، ومنه فإن في المجال ديال هذيك كتبقى لنا plus l'infini، يعني عندنا مهما يكون x كينتمي لنا المجال 0 plus l'infini، فإن x عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد كبر من أو تساوي صفر. إذا مهما الآن لدينا الآن x أصغر من أو تساوي صفر، يعني مهما يكون x ينتمي إلى المجال من moins l'infini zéro، يعني إذا كانت x أصغر من أو تساوي صفر هذا يكافئ x على جوج أصغر من أو تساوي صفر تكافئ exponentielle ديال x على جوج أصغر من أو تساوي واحد، يعني exponentielle x على جوج ناقص واحد صغر من أو تساوي صفر، ومنه فإن من x مهما يكون x كتنتمي لنا من moins l'infini ل zéro، فإن x عامل exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد أكبر من أو تساوي صفر، وبالتالي فإن مهما يكون x ينتمي لنا إلى R، فإن x exponentielle x على جوج ناقص واحد أكبر من أو تساوي صفر. إذا السؤال جيم، ضع جدول تغيرات الدالة f على R. إذا عندنا لدينا مهما يكون x ينتمي إلى R، exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد قلنا أكبر من أو تساوي صفر، و exponentielle x على جوج كبر من zéro، و exponentielle ديال x على جوج عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد حتى هي كبر من zéro، أي أن exponentielle x على جوج ناقص واحد الكل أس اثنان لزدنا عليها ال exponentielle ديال ديال x على جوج عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد حتى هي غادي تكون كبر من أو تساوي zéro. إذا f prime de x كبر من أو تساوي zéro مهما يكون x تنتمي إلى R، ومنه فإن الدالة f تزايدية، ومنه فإن الدالة f دالة تزايدية على R. إذا تزايدية على R، دالة f دالة تزايدية على R. إذا عندنا هنا moins l'infini وعندنا هنا plus l'infini. إذا عندنا هنا ال f في ال moins l'infini عطاتنا moins l'infini، و plus l'infini عطاتنا plus l'infini، والدالة f غادي تكون تزايدية. إذا الدالة f تزايدية. إذا السؤال الخامس يقول بين أن f seconde de x كتساوي لنا واحد على جوج exponentielle x على جوج ناقص g de x، بحيث أن g de x كتساوي لنا جوج x ناقص ربعة عامل exponentielle x على جوج ناقص x ناقص ربعة. إذا لكل x من من R. اذا عندنا هنا، اذا لدينا f prime de x كتساوي لنا exponentielle x على جوج ناقص واحد الكل اس اثنان زائد exponentielle ديال e de x على جوج عامل ل exponentielle de x على جوج ناقص واحد. اذا هذه هي الداله f prime. Alors اذا f prime غادي نديرو لها f seconde، يعني شنو تعطينا؟ نحاولوا اننا قبل من هادشي اول شيء غادي نديروه هو ان f prime، قلنا f prime de x غادي تولي كتعطينا exponentielle x على جوج ناقص واحد الكل اس اثنان زائد. اذا هاد x هادي غادي نعملو بال x، يعني x عامل ال exponentielle de x على x، يعني هذا تعطينا exponentielle de x ناقص هادي تعطينا exponentielle ديال x على جوج. اذا هاد f prime de x شنو تعطينا؟ f prime de x exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد الكل أس اثنان زائد x exponentielle x ناقص x x على جوج، هادي نديرو لها prime. يعني شنو تعطينا؟ يعني f seconde de x كتساوي لنا، غنديرو لها prime، يعني غادي تعطينا exponentielle هادي prime، يعني غادي تعطينا exponentielle x على جوج عامل exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد زائد، اذا هادي زائد واحد، اذا زائد exponentielle ديال x ناقص exponentielle x على جوج زائد ال exponentielle ديال زائد ال x عامل exponentielle x ناقص واحد على جوج exponentielle x على جوج. اذا بالتالي غادي تعطينا f prime f seconde de x كتساوي لنا، alors هادي غتبقى لنا هي exponentielle x على جوج عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد ما تغيراتش زائد. اذا هنا عندنا exponentielle ديال x غادي نعملو exponentielle x. Alors exponentielle x على جوج نعملو exponentielle ديال x على جوج غتعطينا عامل، شنو يبقى لنا هنا؟ exponentielle ديال x على جوج ناقص واحد زائد هادي غنحملو كذلك ب exponentielle، يعني زائد x exponentielle x عامل exponentielle x على جوج ناقص واحد على جوج. اذا الان عندنا هنا exponentielle x على جوج، exponentielle x على جوج، exponentielle ديال x على جوج. Alors غادي نعملو بها، اذا غتعطينا اذا f seconde de x كتساوي لنا exponentielle x على جوج، غادي نفتحو معقوفة او اقواس، اذا غتعطينا، اذا هنا غادي يبقى لنا exponentielle x على جوج ناقص واحد زائد هنا غادي تبقى لنا زائد exponentielle x على جوج ناقص واحد زائد هنا عندنا x نضربوها في هادي غتعطينا x exponentielle x على جوج ناقص x في واحد هي x على جوج، غنسدو المعقوف. Alors f seconde de x كتساوي لنا، اذا غادي تساوي لنا عندنا هنا، اذا غادي تولي لنا exponentielle x على جوج عامل او نفتحو هذا، اذا عندنا هنا exponentielle ديال عندنا exponentielle جوج وعندنا هنا وحده، اذا هما جوج، اذا جوج exponentielle x على جوج ناقص عندنا واحد واحد هي ناقص جوج زائد x exponentielle x على جوج ناقص x على جوج، غنسدو. Alors شنو بقى لنا هنا؟ بقى لنا f seconde de x كتساوي لنا، عندنا الان غنخرجو من هنا جوج. نخرجو جوج من هنا وجوج من هنا وجوج كذلك اللي كاينه هنا، وهنا غادي نضربوه جوج. Alors يعني غادي تعطينا 1/2 exponentielle x على جوج موقوفة. إذا هنا عندنا جوج غتولي لنا باش نقسمو هنا غادي تولي لنا 4 exponentielle x على جوج، وهذه جوج هي غتولي ناقص 4 زائد هنا ما كاينش جوج، إذا نديرو جوج exponentielle x على جوج ناقص جوج مع جوج هادشي لنا غتبقى لنا x. إذا شنو بقى لنا هنا؟ إذا f prime de f seconde de x كتساوي لنا إذا عندنا هنا 1/2 exponentielle x على جوج معقوفة. إذا عندنا هنا عندنا exponentielle x على جوج نعملو بها exponentielle x على جوج عامل جوج، بقاتنا هنا جوج، إذا بقاتنا هنا جوج x إذا عندنا هنا جوج x، إذا بقاتنا هنا جوج x، إذا جوج x وعندنا هنا زائد 4، وهذه 4 بقاتنا 4 وهنا ال x عامل لناقص x ناقص 4. إذا عندنا هنا هذه هي جوج de x، عندنا exponentielle x على جوج كتساوي لنا جوج x زائد 4 هي هادي ناقص ال x ناقص 4 هي جوج de x، وهذه هي 1/2 exponentielle x على جوج. السؤال باء، حدد من خلال المنحنى الممثل ديال الدالة g، حدد إشارة g de x على R محددا نقطة الانعطاف باش نحدوها. إذا من خلال المنحنى، إلا كان عندنا هذا المنحنى بحال هكا كيمرنا من هنا كيطلع. إذا من خلال المنحنى أشنو عندنا؟ إذا من خلال المنحنى لدينا C de g يوجد تحت محور الأفاصيل، إذا g de x، إذا g de x أصغر من أو مهما يكون x، ينتمي إلى ألفا zéro، ف g de x أصغر من zéro. إذا السؤال جيم، أدرس تقعر المنحنى C f وحدد نقطة الانعطاف. إذا لدينا ال exponentielle x على جوج أكبر من أو تساوي أكبر من صفر. إذا إشارة f deux seconde x هي إشارة g de x، ومنه فإن غنديرو جدول التغيرات. عندنا هنا moins l'infini، قلنا هنا عندنا ألفا وال zéro وال plus l'infini. إذا f seconde de x، وهنا غادي نحدو نقط ديال الانعطاف التقعر وداكشي. إذا عندنا في ألفا كتنعدم لنا في ألفا، إذا عندنا في ألفا تنعدم. إذا هنا عندنا في f seconde ديال plus l'infini كتعطينا plus l'infini، وما بين ألفا و zéro عندنا ناقص، وما بين moins l'infini وهذا عندنا أكبر من صفر يعني موجبة. إذا C f، إذا هنا غادي يكون عندنا C g مقعر نحو الأعلى، وهنا C g مقعر نحو الأسفل، وهنا C g مقعر نحو الأعلى. إذا C g يقبل نقطة الانعطاف، يقبل نقطة الانعطاف هو ألفا و zéro. بين أن الدالة f تقبل دالة عكسية f moins un معرفة على R. إذا من خلال جدول التغيرات، إذا من خلال جدول، إذا من خلال جدول تغيرات لدينا، إذا عندنا من خلال جدول التغيرات لدينا f دالة متصلة على وكذلك وتزايدية. إذا دالة متصلة وتزايدية قطعا على R. إذا من خلال جدول التغيرات لدينا f دالة متصلة وتزايدية قطعا على R. إذا f تقبل دالة عكسية معرفة على R. كتقبلنا واحد الدالة عكسية معرفة عندنا على R، يعني f moins 1 prime ln 4 اش كيساوي؟ ln 4 كتساوي لنا 1 على f prime عامل f moins 1 ln 4. يعني ولدينا f ln 4، f ln 4 كتساوي لنا ln 4، إذا تكافئ ln 4 كيساوي لنا f ln 4. ومنه فإن f moins 1 prime ln 4 كتساوي لنا 1 على f prime ln 4 كتساوي لنا 1 على 1 زائد 2 ln 4.